هاد النهار اول مرة غادي نصاوب تشيز كيك في الدار. عندي هاد تشيز كيك اللي déjà فيها الحوايج، خص غير تزيد شي حوايج اخرين. هذا الكارت اللي دير في ال moule، هادي واحد la pâte نتاع تشيز كيك، وهذاك داك الكاطو مفرتت، داك بيمو كيكون مفرتت اللي كتكون ديك la pâte اللي كتكون لتحت. هنا درت الزبدة، خصني ندوبها باش نديرها مع هذيك la pâte. Déjà المهم كلشي كيعرف الخطوات نتاع التشيز كيك كيفاش كتكون. غادي ندوب الزبدة على ما تذوب. كنستنى الزبدة باش تذوب باش نديرها على ديك la pâte نتاع البيمو اللي كتكون مهرسه. هنا غادي ندير في واحد بيسينه ولا اناء ولا ما عارف، غادي ندير فيه ديك la pâte déjà معدله، ما غادي نهرس ni gâteau ni حتى حاجة، déjà واجدة كنخويها. موراها غادي نكب هذيك الزيت وغادي نحاول هذيك الزبدة غادي نحاول نانتيغريهم مع بعضياتهم. المعلقة ما كتبردش الفقايع، دزت عند اليدين وزدت شوية الزبدة على هذيك الزبدة اللي كنت درت في الاول. في المجموع نكون درت ديك 70 غرام. دابا عندي واحد ال moule، هاد ال moule كتقدر تصغر وتكبر كيما بغيت. المهم استعملت هذا، غادي نحاول نساوي داك التخربيق. من بعد ما سويت هذيك الزميطه غادي نديرها في الثلاجة باش تبرد شوية، ومن موراها غادي ندوز باش نعدل الكريمة. الكريمة خصني ندير 250 مليلتر، جبت هذه فيها 200 مليلتر. هذه كانت محطوطة عند مول الحانوت في واحد البلاصة اللي ماشي باردة، ومن جبتها استعملتها direct، يعني ما حطيتهاش في الثلاجة باش تبرد، حتى غادي نجي نطلعها عاد باش غادي نشوف بانه داكشي السوق نتاعو خاوي، يعني خصني نردها في الثلاجة. من بعد ما خويت هذه كاملة زدت هذه، normalement خصني ندير 250 مليلتر، قلت لكم انا درت 300 مليلتر، هذه نتاع 100 مليلتر خلطتهم. هذه كانت في الثلاجة، هذه باردة، ولكن الاخرى كانت سخونة ما غاديش تبغي تطلع لي الكريمة. رديت الكريمة في، رديت هاد الكريمة في الثلاجة، درتها في الثلاجة واحد المدة نتاع 10 ديال الدقائق على ما برد، درتها في الفريزر اللي كيجمد واحد المدة نتاع 10 ديال الدقائق، عاد باش رجعت باش نطلعها. هنا فين جبتها من الثلاجة باش نطلعها. المهم كلشي العالم كيعرف كيفاش يدير يطلع الكريمة، ديروا الطراب على الجهد ودوروا حتى تولي الكريمة قاصحة صافي. فاش طلعت الكريمة حيدتها على الجنب ومسحت شوية هذيك البلاص. دابا خصني نعدل واحد الكريمة اخرى اللي normal ال cream cheese، تقدروا ديروا اي cream cheese عندكم. انا جبت جبلي، خاصني ندير 100 غرام، درت الميزان، و normalement خصني ندورو في شي اناء، شي حاجة اللي تكون صغيرة. انا درت هذاك moule déjà نتاع الكيك، داكشي اللي تلاقيت حدايا ما فيا ما يبقى يقلب ولا باش نشوف العبار. درت 100 غرام، درتها في هذاك ودورتها، درت فيه ال mixeur، دورتها بال mixeur واحد شوية، واخا كانت كاع مترشه تما. المهم حاولت نرطبو بال mixeur واخا كانت كاع مرونة. موراها غادي نزيد هادي هي la pâte، ماشي la pâte مانيش عارف المهم اسمو هذاك الشيء، كريمة نتاع تشيز كيك، جات مع هذاك ال package اللي وريتكم في الاول. غادي ندير هذاك كامل، وموراها خصني نعبر 100 مليلتر نتاع الماء. تقدروا ديروا الماء، تقدروا ديروا الحليب، كل واحد شنو كيعجب. هذا الكاس نتاع العبار فيه 100 مليلتر نتاع الماء، غادي نديرها مع هذيك الكريم، مع هذيك الغبره. او بدا كيتبدل ال couleur، كان بيض دابا غادي يبدا كيرجع صفر. ومن موراها غادي نجيب الطراب وخصني ندير 3 ديال الدقائق، ولكن ال speed خصها تكون مجهده، خص يكون مجهد على ال max نتاع ال mixeur. المهم غادي ندير 3 ديال الدقائق نتاع ال mixeur. من بعد 3 دقائق لهذيك الكريمة بال mixeur بالجهد، دابا غادي نزيد هذيك الكريمة اللي كنت طلعت في الاول، وغادي نعاود ندير ال mixeur 3 ديال الدقائق، ولكن غير بشوية على ما يت incorpora، على ما يدخل داكشي مع بعضياتهم، وعاد باش غادي نديرو في ال moule. صافي ساليت هذاك الريميكس، داك الروينه. دابا غادي ندير الخليط في ال moule وغادي نحاول نساويه في ال moule باش ما يكونش شي طالع شي هاود ولا. موراها غادي نديرو في الثلاجة، غادي نخليه يبرد minimum 2 ديال السوايع، تقدروا ديروه 4 السوايع، تقدروا تخليوه حتى الغدا، كل واحد وسوقو، كل واحد شنو كيبغي. انا كنت محتاجو باش نديروه ال goûter نشربو مع اتاي، فخليته غير 2 ديال السوايع، ولكن كان قاصح. ضروري هاد السلوفان ولا كيقولوا له papier alimentaire، ضروري درتو من الفوق باش ما تبقاش الريحة نتاع الثلاجة ولا شي حاجة. وعاد غادي نحشي في الثلاجة. صافي غادي يبرد المدة نتاع 2 سوايع ونجيب. هنا فين جبت هذيك تشيز كيك. المهم كانوا معايا صحاب الدار في الكوزينة، انا من كيوقف عليا شي واحد في الكوزينة صافي ما كنحملش نصور، خاصة انهم ما كيعرفوش بلي راني كنصور شي حاجة ولا. المهم هذا هو تشيز كيك اللي عدلت من بعد 2 ديال السوايع وشي حاجة، يمكن 2 ديال السوايع ونص. غادي نقطعو وغادي نعطيهم يرهجو. هذا هو تشيز كيك. اذا وصلتوا حتى لهاد ال partie نتاع الفيديو، شكرا على المشاهدة وتهلاو.